تخيل كده معايا يا صديقي مجموعة من الأشخاص بيتحبسوا في جسر مهدد بالانهيار ومليان بالغازات السامة المميتة. ومش بس كده، ده كمان حواليهم مجموعة من الكلاب، ومش مجرد كلاب، دي كلاب مفترسة فقدت السيطرة بتهجم عليهم من كل مكان. فتفتكروا نهاية الأشخاص دول هتكون إيه؟ ده اللي هنشوفه مع بعض في فيلم النهاردة. فيلا بينا. بس قبل ما نبدأ يا صديقي، عاوز منك اللايك والكومنت الجميل، ولو مش هتقل عليك اشتراك في القناة ونصلي على النبي. ويلا بجد بقى نبدأ الفيلم. بيبدأ فيلمنا مع مجموعة من الوزراء والمسؤولين اللي بيكونوا في اجتماع الحزب الوطني، وهما بيتناقشوا على قضية خطف الإرهابيين للأسرى. وهنا تشونج مدير الأمن بيقترح إنهم يأجلوا عملية إنقاذ الأسرى في الوقت الحالي لأنهم مش ضامنين إنها تنجح ولا لأ. وفي مسؤول بيعترض على اقتراح تشونج، وبيدخل تشاو وبنعرف إنه نائب مدير الأمن اللي هو تشونج. وتشاو بيكون اقتراحه نفس اقتراح تشونج، لأن من وجهة نظره الإرهابيين ما قدموش أي تفاوضات، وإنهم بيأخروا المفاوضات عشان يزودوا الفدية أو إنهم يقتلوا الأسرى أصلا. ونفس المسؤول بيعترض على كلام تشا، وشايف إن كلامه هو وتشونج غير إنساني. ويخلص الاجتماع وتشونج بيكون عجبه جدا شجاعة تشا قدام المسؤولين. وتشونج بيدي لتشا تأشيرة سفر لكيونج بنته عشان تسافر تكمل تعليمها بره. وفي البيت عند تشا اللي بيكون بيتكلم في الموبايل، وبتكون كيونج بنت تشا بتحضر شنطتها، وبتتضايق لما بتعرف إن تشا هيبيع البيت. وبيلاحظ تشا كتاب مراته المتوفية واللي هي أم كيونج في الشنطة، وبياخده منها لأن في نظره ملهوش لازمة يكون معاها. فكيونج بتتضايق جدا من تصرف تشا وبتدخل أوضتها، وبنعرف إن الكتاب ده آخر نسخة موجودة علشان كده كيونج محتفظة بيه. وفي العربية عند تشا بيكون معاه كيونج عشان يوصلها للمطار، وصوت الراديو بيردد عن وجود ضباب في طريق المطار. ونروح يا صديقي مع تشا وكيونج لمحطة البنزينة، وبيجي عامل البنزينة بعد ما بيملى البنزين لعربية تشا فبيطلب الفلوس. فتشا بيديله الفيزا، بس العامل بيعرفه ان مش متاح خدمة الدفع بالفيزا حاليا وبيكون عايز كاش. فتشا بيكون مش مرتاح للعامل، وبيلاحظ ان معاه مفتاح متعدد الاستخدامات. ونركز يا صديقي مع المفتاح ده عشان هنحتاجه بعدين. المهم ان تشا بيقول للعامل انه هيبقى يدفع الفلوس لصاحب البنزيمه وهو راجع، وبيمشي بالعربيه. وبتكون كيونج متضايقه جدا من تصرف تشا، وبيكون من وجهه نظر تشا ان العامل نصاب. وفي المطار بنشوف يورا بطلة الجولف واختها وهم راجعين من المطار، واخت يورا بتعتذر لها انها بتنسى كل مره تجدد لها الباسبور بتاعها. فيورا بتعاتبها وبتقول لها انها خلاص مش عايزه تروح البطوله. وبتيجي ست عجوزه وهنسميها يا صديقي الجده، وبتقرب من يورا. وساعتها اخت يورا بتفتكر ان الجده دي معجبه بيورا بما انها مشهوره كلاعيبه جولف، بس الحقيقه ان الجده بتكون مفكره ان يورا قريبتها. وبيجي راجل عجوز وهنسميه الجد، وبنعرف انه جوز الجده. وبنعرف كمان ان الجده عندها زهايمر، وبيكون الجد خايف جدا عليها وبيبان حبه وحنيته ليها. وفجأة الجدة بتجري بسرعة جدا وكانت هتخبطها عربية، بس يورا واختها بيلحقوها. وهنا بقى بنشوف يورا واختها وهم في العربية وراجعين من المطار، وبتكون يورا نايمة واختها بتسوق، فبتصحيها عشان تسألها وتوريها الطريق اللي مليان ضباب. ويا صديق الضباب مع سواد الليل مخلي الرؤية في ذمة الله. وفجأة بتعدي من جنبهم عربية بسرعة رهيبة، وبيكون فيها شاب هنسميه الشاب الطايش، وبيكون فاتح لايف. ونروح لكيونج اللي لسه بتكون في الطريق هي وتشا، وفجأة بتلاحظ معدي من جنبها عربية جيش وفيها كلب شكله غريب جدا. وفي عربية من العربيات اللي على الطريق بيكون فيها باحث وخبير مشهور جدا ومعاه ضابط، وبيكونوا رايحين على مختبر انشتون، ومعاهم عربية الجيش اللي فيها الكلاب. وفي اتوبيس على نفس الطريق بنشوف الجد والجدة اللي كانوا في المطار، وبيكون الجد بيوري الجدة صورتهم. ونروح للشاب الطايش اللي بيفقد السيطرة على العربية وكان هيعمل حادثة وبيخبط في الأتوبيس خبطة بسيطة. لكن فجأة بتيجي عربية وبتدخل في عربية الشاب الطايش، وكل العربيات بتدخل في بعض وبتحصل كذا حادثة في نفس الوقت. وعندي يورا واختها بتخبط فيهم عربية وعربيتهم بتقف. وتعالى معايا يا صديقي عند عامل البنزين، وبيكون صاحب البنزيمة مبهدله ومفكره انه خد الفلوس من تشا وخدها لنفسه. وبيحاول العامل يفهم صاحب البنزيمة ان الزبون اللي هو تشا ما اداهوش حاجة، لكن صاحب البنزيمة مش بيصدقه. فالعامل بيسمع راديو عربية النقل بتاعته بيردد عن وجود تصادم وحادث على جسر المطار والطريق واقف. فبيقرر يروح لان اكيد تشا هيكون هناك، فبيركب عربيته وبياخد كلبته وجودي وبيروح على الجسر. وعند تشا وبنته بيلفت انتباههم عربية بتتقلب جنبهم، وفجأة بيخبط فيهم كاوتش عربية وبيعطل عربيتهم. ونروح لعربية الجيش اللي بتخبط في جرار كبير وبتعطل العربية. وعند تشا وهو بيكلم تشونج وبيعرفوا اللي حصل وعايزه يبعت له فريق انقاذ على الجسر. وكيونج لسه هتنزل عشان تشوف العربيه اللي اتقلبت، بس بيقرر تشا ينزل هو بدلها. وبنشوف الباحث اللي هو معاه 2 من قوات الجيش، والباحث كل همه ان قوات الجيش يتحققوا من الكلاب. طبعا يا صديقي هتسأل ايه حكاية الكلاب، بس ما تستعجلش هنفهم كل حاجة مع بعض دلوقتي. المهم ان تشا بتكون مع الباحث والقوات بتروح تتحقق من الكلاب، ولما بيوصلوا لعربية الجيش بيتفاجئوا ان الكلاب مش موجودة. فالقائد بيقول لزميله يروح يوقف الشبكة على الجسر. ونرجع لتشا وبياخد الباحث لعربيته، وبيكون بيتكلم في الموبايل مع تشونج وبيتابع معاه الأحداث. وفجأة الشبكة بتتعطل، وبيتفاجئ تشا ان كيونج بنته مش في العربية، وبيبدأ يدور عليها.
وفي الحقيقة إن كيونج بيلفت انتباهها كلب من الكلاب وبيكون شكله غريب شوية، فبتتكلم معاه وبتلعبه، بس بيجي تشاو وبياخدها. وبيروح قائد الجيش وزميله للباحث وبيتفاجئوا إن الكلاب هربت، وبيطلبوا منه إنه يفعل برنامج التحكم للكلاب. ويا صديقي بنعرف ان الكلاب دي اسمها كلاب الايكوز، وكل كلب ليه رقم. وتشا بيكون مش فاهم حاجه وبيسال قوات الجيش هما من انهي جهه امنيه، وبيفهم انهم هما اللي عطلوا الشبكه وبيطلب منهم يرجعوها. وبيشدوا مع بعض، فالقائد وزميله بيربطوا ايد تشا في عربيته، وبتكون كيونج خايفه على باباها، بس تشا بيطمنها. ونروح لعامل البنزيمه اللي بيكون وصل للجسر وبيقابله ضابط البوليس وبيطلب منه يسحب عربيته عن طريق انه يربطها في عربيه العامل. ونرجع لتشا اللي بيكون هو وكيونج عايزين الباحث يفك ايد تشا، فكيونج بيرفض وبيقول لهم لما القوات تيجي لان الوضع خطر حاليا. وهنا الباحث بيدي اشاره للقوات انهم يستعدوا، واشاره للكلاب انهم يتجهوا على عربيه الجيش. وبتبتدي الكلاب تتحرك ناحيه العربيه بسرعه كبيره وبيهجموا على القوات بشكل مفترس. وتشا بيسال الباحث ايه اللي بيحصل، بس الباحث بيكون مركز في اللابتوب وبيتفاجئ ان الايكو رقم 9 مش بيتحرك من مكانه، فالقوات بتقدر تسيطر على الكلاب وبيدخلوهم العربيه. وبتيجي مركبه نقل عسكريه وبينزل منها القوات عشان ينقلوا الايكوز. وهنا الكلبه جودي بتجري من عامل البنزيمه فبيجري وراها عشان يلحقها. وهنا تشا بيسال الباحث ايه اللي بيحصل، وبتكون الاجواء موتره جدا وخطيره، فالباحث بيقول له يسال رئيسه عن مشروع الصمت. وبيبتدوا القوات ينقلوا الكلاب، وكيونج بتاخد بالها من الكلبه جودي وبتجري عليها عشان تنقذها. والعامل بيحاول يوصل لجودي بس القوات بيمنعوه، والباحث بيكون بيشتغل على اللابتوب وبيضايقوا وجود جودي وبيطلب من القوات يبعدوها لانها بتشوش عليه. فلسه القوات هتروح تاخد جودي بس بتوصل كيونج عشان تاخدها. وبيكون تشا مع القوات بيحاول يفهم ايه اللي بيحصل، وبيشوف كيونج والقوات بيروحوا عليها فبيخاف عليها وبيروح لها. وساعتها العامل بياخد باله من تشا وبيفضل يناديه ويقول له هات الفلوس البنزين اللي عليك. والباحث بيطلب من القوات يدوروا على الايكو رقم 9، وواحد من القوات بيلاقي جهاز التحكم الخاص بالايكو رقم 9، وفي المركبه العسكريه بيهجم الايكو رقم 9 عليهم، وفجاه المركبه بتقع وبتنفجر، والكل بيكون مترقب وبيراقب المنظر وشكل المركبه وهي بتنهار. وفجاه بتقع عربيه الشرطه وبيروح تشا يسال الباحث بخوف وعصبيه ايه اللي بيحصل. والحقيقة يا صديقي إن الكلاب فقدت السيطرة وفجأة بتخرج من العربية وبتهجم على كل الموجودين بشكل قاسي ومرعب، والأجواء بتتقلب في ثانية لأجواء مرعبة أكتر وخوف وذعر، والكل بيحاول يهرب. ويجي كلب كان لسه هيفترس الباحث بس تشا بيساعده وبيهربه. وعند يورا بيكون في كلب بيجري ورا أختها فبتمسك عصاية الجولف وبتضربه وبتنقذ أختها. والأجواء يا صديقي موترة ومخيفة جدا ما بين اللي بيحاولوا يهربوا وبين اللي الكلاب بتهجم وبتخلص عليهم. وتشا بيروح هو وبنته والباحث يركبوا عربيته وبيشاور لهم عامل البنزيمه عشان يركبوه معاهم لان بيكون في كلب بيهاجمه. وكيونج بتقول لتشا يوقفوا للعامل، لكن تشا مش بيهتم، بس كيونج بتوقف العربيه بنفسها وبيجري العامل على العربيه وبيفتحوا له شنطه العربيه. وفي الاتوبيس عند الجد والجده بيركب عدد من الاشخاص. ونرجع لتشا اللي فجاه الطريق قدامه بيولع بسبب ان في عربيه نقل فيها غازات سامه وده سبب الحريق، وبيحاول يحرك العربية لكنها بتعطل تماما، فبياخد جهاز اللاسلكي الخاص بالباحث اللي بيكون فاقد الوعي. وفجأة يجي كلب ويحاول يهجم عليهم ويكسر ازاز العربية. وعند تشونج وبيكون معاه مساعدينه وبيسألهم مين وقف الشبكة في المكان وايه اللي حصل بالظبط، فبيعرفوه انه قرار وقف الشبكة كان قرار من الجيش وانهم بعتوا مركبة عسكرية بس اتدمرت. وبيكون في مجموعة من الصحفيين بيسألوا تشونج عن حادثة الجسر فبيقول لهم انهم بيستعدوا لعملية انقاذ. وفي الاتوبيس بيكونوا عايزين يروحوا لعربية تشا عشان ينقذوه لان الكلاب بتحوم حوالين العربية. ونرجع للباحث اللي بيكون فايق وتشا بيزعق له وبيقول له انه تسبب في قتل ضحايا كتير بسبب الكلاب، فالباحث بيقول له ان الجيش هو اللي اجبره يعيد برمجة الكلاب. وبنعرف هنا بقى يا صديقي ان الكلاب دي متطورة ومتدربة لمهاجمة الارهابيين وعندهم القدرة على التعرف على أي صوت ويهاجموه، وإن الكلاب اللي كانت على الجسر كان الجيش بيتخلص منها لأنها من العينات الفاشلة. وبنعرف كمان يا صديقي إن مدير الأبحاث المشرف على البرامج هو الباحث اللي مع تشا، وعند تشا بيحاول يتواصل مع أي قوات عن طريق اللاسلكي وبيقدر إنه يتواصل مع تشونج. وساعتها تشا بيسأل تشونج عن مشروع الصمت لأنه أما يخرج من هنا هيقبض على أي شخص مسؤول عن المشروع ده. فتشونج بيقول له إنه عارف بمشروع الصمت وإن البيت الأزرق وافق على المشروع بعد ما تولى المنصب. ويا صديقي عشان ما تتوهش مني البيت الازرق ده يبقى هو الجهه الامنيه اللي تشا تبعها. المهم ان فجاه بيحصل انفجار عند تشا وبيلاحظ هو وكيونج ان الاتوبيس جاي عشان ينقذهم فبينزلوا كلهم وبيغطوا مناخيرهم عشان الغازات الخانقه. وتشا بيراسل تشونج وبيقول له يبعت فرقه التدخل السريع علشان ينقذوهم بس يقتلوا الكلاب الاول. وفجأة بيحصل انفجار كبير جدا ومعظم الجسر بينهار. وفي الاتوبيس بيبدأ تشا يعرفهم بنفسه وانه تبع البيت الازرق وبيعرفهم انه كلم فريق الطوارئ وهم في طريقهم عشان ينقذوهم، فبيسألوه عن سبب تعطيل الشبكة وعن الكلاب المفترسة، فتشا بيضطر يكذب عليهم عشان خايف عليهم وعشان دي اسرار امنية.
وبيفهم الناجين ان الشبكه اتعطلت بسبب الانفجار. وبالنسبه للكلاب فعشان انتشر داء الكلاب في واحده من الكلاب العسكريه، وصدر امر امني بانهم يتخلصوا من الكلاب المصابه. ونروح للقوات العسكريه اللي بتحضر نفسها عشان تنزل على الجسر. وفي الاتوبيس عامل البنزيمه بيلاقي ازازه نبيت فبياخدها وبيروح تشا لكيونج وبتكون متضايقه منه لانه كذب على الناس. فتشا بيفهمها ان الاحسن ما يعرفوش حاجه. والعامل بيروح لتشا وبيكون عايزه وبيتكلم معاه وبيتهمه انه خدع الناس. فتشا بيطلب منه يفضل معاه ويسكت، ولما يخرجوا هياخد مكافأة مالية كبيرة تقديرا لانه شجاع وانقذ ارواح الناس اللي معاه. وعند القوات اللي بينزلوا على الجسر وبيدوروا على الكلاب عشان يقتلوهم. وفي العربيه عند تشا بيدخل عليهم واحد من القوات وبيقول له ان الكلاب هربت وملهاش اي اثر، وبيطلب من تشا ومن اللي معاه يخرجوا عشان ينقذوهم ويمشوا من الجسر. فتشا بيشاور للناس يستنوا ويتاكدوا من تشونج الاول. فتشونج بيطمنه ان القوات مستعدين ومعاهم اسلحه كتير، وبيبتدوا الناس تخرج من الاتوبيس الا الباحث. فتشا بيروح له وبيساله ما خرجتش ليه؟ فالباحث بيكون خايف ورافض يخرج ويقول له ان الكلاب ما هربتش، هي مستخبيه بس. تشا بيخرجوا من الاتوبيس بالعافيه. وهنا بقى يا صديقي الناس بيمشوا بخوف وترقب ومعاهم القوات. وفجأة الكلاب بتهجم عليهم من كل حتة والأجواء بترجع مرعبة ومخيفة تاني، والكل بيحاول يهرب. وعند يورا بيحاول واحد من الكلاب يتهجم عليها هي واختها، وبتيجي الجدة عشان تنقذها، بس الكلب بيهجم على الجدة وبيتسبب لها في إصابة، والجد بيروح لها عشان يلحقها. وتشا لاحظ إن بنته مش موجودة وبيفضل يدور عليها وبيلاقيها، وبيكون في كلبين بيحاولوا يهجموا عليها وبيحاولوا يشدوا منها الشنطة اللي فيها كتاب مامتها، بس هي بتتمسك بيها. وبيجي تشا وبينقذها، وبيروح تشا وبنته يستخبوا في شنطة الأتوبيس، لكن تشا بيتفاجئ إن اللاسلكي وقع منه فبيضطر يروح يرجعه. وبتكون كيونج خايفة جدا عليه، بس تشا بيطمنها وبينزل وبيلاقي اللاسلكي وكمان الكتاب. وكيونج بتكون بتشوف فيديو لمامتها قبل ما تموت وبتتفاجئ بوجود الباحث. وعند تشا بيدخل المكان اللي فيه باقي الاشخاص اللي نجوا من الكلاب، وبيكونوا عرفوا الحقيقه لان العامل قال لهم على كل حاجه، وبيتضايقوا من تشا وبيعتذر لهم. والجده حالتها بتسوء جدا، واخت يورا بتكون بتنزف هي كمان. وفجاه تشا بياخد باله ان المكان اللي هم فيه مليان بالبنزين وبتجيله فكره. ونرجع لكيونج والباحث. وتعالى بقى يا صديقي نعرف بقى قصه الكلاب وليه هم مفترسين قوي كده. وبيشاور الباحث لكيونج على الايكو رقم 9، وبيحكي لها ان الكلبه دي كل الكلاب الموجوده مستنسخه منها، يعني يعتبروا عيالها، وان عشان تبقى الكلاب مفترسه ومتوحشه اكتر فالدكاتره قتلوا كتير من عيالها قدام عينيها، علشان كده الكلبه ايكو رقم 9 بتعمل كده في الناس لانها بتنتقم لعيالها. وهنا بقى عند تشا بيكون ولع عصيان نار هو ومجموعه الناجين اللي معاه، وبيتواصل مع تشونج وبيقول له يشوف مكانهم عن طريق برج المراقبه اللي عنده. فتشونج بيعرفوا انه هيبعت قوات تنقذهم. فتشا بيقول له انهم يبعتوا قناصه الاول علشان تقضي على الكلاب. فتشونج بيرفض لان في صحفيين كتير ولو بعت قناصه المشروع هيتعرف. فتشا بيفاجئ تشونج انه الناجين عرفوا عن المشروع. وفي الاتوبيس كيونج بتشوف تشا وبتروح عشان تفتح له، بس الباحث بيرفض انها تفتح لانه خايف من الكلاب. وبره الاتوبيس الكلاب بتحاول تهجم على تشا والناجين فبيخوفوهم بالنار، والكلاب بتهجم على الجده تاني وبتحاول تهجم على الباقيين. فالعامل بيستخدم ازازه النبيت اللي كان لاقاها وبيعمل بيها بالونه نار كبيره عشان يبعد الكلاب عنهم. وهنا تشا بيضرب بمسدس الليزر اللي بيعمل اضاءه كبيره جدا وبيقدروا يهربوا من الكلاب ويدخلوا الاتوبيس. واول ما بيدخلوا يا صديقي العامل بيضرب الباحث بسبب انه ما كانش عاوز يدخلهم. ويورا بتفاجئهم ان مفيش مفتاح في الاتوبيس، فتشا بيفتكر ان العامل معاه مفتاح متعدد الاستخدام، وبيحاول العامل يشغل الاتوبيس بالمفتاح اللي معاه. وفعلا الاتوبيس بيتحرك، وفي برج المراقبه بياخدوا بالهم ان الاتوبيس اتحرك اخيرا على الجسر. وتشونج بيكون مراقب الوضع، والمساعد بتاعه بيبلغه انه طالب القناصين عشان يروحوا الجسر، وبيعرفوا ان رئيس المخابرات عايزه بره. وهنا بقى يا صديقي رئيس المخابرات بيسال تشونج وبيقول له هو انت ناوي تنفذ عمليه الانقاذ بجد؟ وبعدين بيقول له قدامك سيناريوهين تقول له للصحافه، اول واحد وهو وجود ضحايا بسبب انهيار الجسر، والتاني وهو مذبحه للمدنيين بسبب هجوم الكلاب عليهم. معنى كده يا صديقي ان مفيش عمليه انقاذ. وفي الاتوبيس تشا بيحاول يتواصل مع تشونج وبيقول له انهم بقى على بعد 10 متر من نهايه الجسر وانه يبعت القناصه. طبعا محدش بيرد على تشا خالص، وفجاه الجسر بيبتدي ينهار اكتر، وتشا لما ما بيلاقيش حد راد بيتعصب وبيروح للباحث وبيقول له يستدرك الكلاب. فكيونج بتقترح على تشا انهم ينصبوا فخ للكلاب ويحبسوهم في الاتوبيس. وهنا يا صديقي بيكونوا نصبوا الفخ، والمفاجاه بقى ان الجده بتموت والكل بيحزن عليها. المهم ان الكلاب بتدخل الاتوبيس وبيقفلوا عليهم وبيخرجوا من الاتوبيس، وكله بيخرج ما عدا الجد، وبيحاول تشا يخرجه لكن الجد ما بيقدرش انه يسيب الجده، والكلاب بتحاول تهجم عليه وبتفتح الباب بس الجد بيقفله عشان تشا يمشي ويفضل هو مع الجده. وتشا بيكون عاوز يقفل هو الباب عشان الجد يمشي وينقذه، وبيجي العامل وبياخد تشا بالعافيه وبتنزل الكلاب، والجد بيقفل الباب عليه هو والجده علشان يموت معاها. وبيحاول تشا يفتح الباب على الجد وينقذه، بس العامل بيمنعه وبيقول له بعصبيه وانهيار انه لو فتح الباب الكل هيموت بما فيهم بنته. وبعد شويه الكل بيتفاجئ ان مفيش قوات ولا اي حد جاي ينقذهم، وبيحسوا بخيبه امل. وبيروح الباحث وبيسال كيونج هو تشا كان بيتواصل مع مين، فبتقول له انه تشونج. والباحث بيروح لتشا وبيفاجئوا ان تشونج هو اللي بدأ المشروع الصمت،
وهو اللي وافق عليه اصلا. فتشا بينصدم وبيكلم تشونج وبيساله هو فعلا اللي وافق على المشروع، فتشونج بيسكت لانه عارف ان ملوش عين يتكلم. وتشا بيعرف انهم هيغيروا اتجاههم وبيحذروا انه لو مشى المسعفين يرجعهم تاني عشان لو نجيوا يلحقوهم. وبيروح تشا ياخد العربيه التانيه علشان يطلعوا من المكان ده. بس المشكله هنا يا صديقي ان مفتاح المتعدد الاستخدام في الاتوبيس اللي فيه الكلاب. فهنا الباحث بيقول لهم ان اللابتوب بتاعه وقع هنا، ولو لقاه هيقدر انه يعمل تجربه معينه. وبيدوروا على اللابتوب لحد ما الباحث بيلاقيه، والتجربه هي ان الباحث هيستدعي الكلاب لعربيه الجيش عن طريق اللابتوب، وساعتها هيقدروا ياخدوا المفتاح. وبيقرر تشا هو اللي يدخل عربيه الجيش، وبيروح للعربيه وبتكون كيونج معاه، وبتقول له انها مش عايزه تسافر تكمل تعليمها بره، هي عايزه تفضل معاه. وهنا الباحث بيطلب من تشا انه يكون معاه حاجه يقرا منها علشان يستمر في الكلام عشان الكلاب تتجه ناحيته. فتشا بياخد من كيونج كتاب مامتها، وبتكون يورا واقفه على عربيه تانية عشان مهمتها انها تاخد كور الجولف من اختها وتضربها بالمضرب ناحيه ازاز الاتوبيس علشان يتكسر وساعتها الكلاب تخرج منها. واخت يورا بتكون بتعيط وبتتاسف لها لان لو كانت حققت من جواز السفر ما كانوش زمانهم هنا دلوقتي. فيورا بتعترف لها انها كانت عارفه ان جواز السفر ما اتجددش وانها كانت خايفه تروح البطوله اصلا. المهم انهم بيبتدوا المهمه وكل واحد فيهم بيعمل مهمته. وهنا الكلاب بتخرج يا صديقي وبتتوجه ناحيه عربيه الجيش اللي فيها تشا، وبيكمل تشا قرايه في الكتاب عشان يلفت انتباه الكلاب ناحيته. وبيروح العامل عشان ياخد المفتاح، بس بيتفاجئ ان الكلب ايكو 9 في وشه. وهنا بيكون كلهم مستنيين العامل بالمفتاح، بس بيلاقوه بيجري والكلب وراه. والكلب بيهجم على الباحث ولسه يورا هتنقذه، لكن الجسر بينهار بشكل كبير جدا. واول ما ايكو 9 بتشوف عيالها بيقعوا بتجري عليهم عشان تلحقهم، والعربيه اللي فيها تشا بتتعلق على حرف الجسر. والناجين بيركبوا العربيه علشان يروحوا ناحيه تشا علشان ينقذوه، لكنه بيقول لهم يقفوا لانه لو جم ناحيه العربيه هتقع بيه. فكيونج بتنزل من العربيه وبتكون خايفه على باباها وكلهم بينزلوا وراها. وهنا تشا بيقول لهم من اللاسلكي ان مش هينفع ينقذوه وانهم لازم يمشوا. وبعدها بيتفاجئ ان كيونج بتناديه وناويه تنقذه بنفسها ومعاها حبل فيه خطاف علشان تقدر تسحب بيه العربيه. وبتحاول تروح للعربيه بس الجسر بينهار اكتر. وايكو 9 بتكون بتحاول تساعد ابنها، وبيكون تشا خايف على بنته وبيحاول يمشيها لكنها مستمره عشان تنقذه. والجسر بيكون خلاص على حافه الانهيار، وايكو 9 وابنها بيقعوا، وعربيه تشا بتكون خلاص على وشك انها تقع. وفجاه يا صديقي بتيجي كيونج وبتحط الخطاف في العربيه وبتدخل لتشا، وساعتها العامل بيسحبهم بعربيته والجسر بينهار بشكل كامل، بس بيكونوا نجوا. وفي برج المراقبه بيكونوا مراقبين اللي بيحصل بما فيهم تشونج. ونرجع لابطالنا اللي بيواجههم طريق الغازات السامه وبيكتموا نفسهم لحد ما بيعدوا مرحله الخطر بسلام. وهنا كلهم بيكونوا في نفس العربيه وراجعين وبيستقبلوا مجموعه من الصحفيين والمسعفين وعلى راسهم تشونج. واول ما تشا بيلمح تشونج بيروح له وبيضربه وبيقول له ان ارواح الناس اهم من الامن السياسي. فتشونج بيكون خايف ان تشا يقول حاجه للصحفيين وبيقول له فكر في مستقبل بنتك. فتشا بيقول له ان بنته مش هتسافر وبيطلع التاشيره وبيرميها في وشه. وتشا بيروح للصحفيين وبيقول لهم ان كل اللي حصل متسجل في الساعه اللي لابسها. والباحث بياكد لهم ان كل ادله مشروع الصمت في الساعه وعلى اللابتوب، وبيشاور على تشونج ان هو المسؤول عن اللي حصل. وهنا بقى كيونج وتشا بيبصوا لبعض نظره حب وفخر. ونيجي للمفاجاه ان ايكو 9 بتطلع عايشه وبتقدر تنجو هي وابنها، بس نظرتها ما بتبشرش بالخير ابدا. وبس كده يا صديقي، وبكده تكون نهايه فيلمنا، واتمنى يكون عجبكم واستنوني في الجديد. سلام.